يقول أبو قحطان: حي الجواب اللي لفاني من الرأس، من عيال عمي ونعم القرابة، من أبو سلطان واللقب جرناس، كاتب بصفحة الإيميل كتابة حارق قلوب الناس بنار، جساس وإن جيت للحق هذه دعابة، الفكر مشغول وبداخله هوجاس، واكتب قصيدي على جرة ربابة، مو كل شي يمكن نشتريه بكياس، ولا كل سؤال تلاقي جوابه، شفت الكرم له أهل وله ناس، رجال صناديد قروم وذيابه، أبوك ما مشى في درب الأدناس حشا ولا داست رجوله ترابه، عمي أبو علي شديد الباس، لو يصوب سهم على المجد صابه، كريم ولا له بالكرم مقياس، ما يهاب الدين والدين هو يهابه، عزيز النفس ما دنق الراس قرم، والشيوخ تحسب حسابه، أصفى من الذهب وصفوة الماس، والمعاني تموت في حضرة جنابه، أصفى من الذهب وصفوة الماس، والمعاني تموت بحضرة جنابه، لا من يجي طاريه أرفع الراس، وليا ذكرة أفعاله تفوح أطيابه، له خوي ما هو مثل باقي الناس، أبو ياسين بالطيب ما نلحق ارتشابه، خذا من ثوب الكرم غتره والباس، وجواهر عز تزين بها ثيابه، وعمي أبو صالح قطاع الأمراس، لا بغى الشي بالحين جابه، حزام ظهري ويا عز نوماس، راعي النخوة ولا يخذل أصحابه، واليا ضاقت الدنيا وقمت أحتاس، أزهم لأبو خليل وأدق بابه، يكتب لي الحكمة على ورق قرطاس، واخذ من دروسه واتصفح كتابه، ويا ليتنا جيران وساس بساس، وتصفى قلوبنا ولا نحمل عتابه، ويا ليتنا جيران وساس بساس، وتصفى قلوبنا ولا نحمل عتابه، سلام وافي كل ما هب نسناس، من شخص طال صمته في غيابه، يوصل لين ديرتي مسقط الراس، موطن دوير وروحي تعشق ترابه. سلامتكم.